يجيو هاد الطلبات كاملين اللي كاينين ونعطوهم الطلبات اللي عندنا، غيجاوبونا. اللي غادي يتزاد غير تزاد، اللي حتى يجي لان باقي واحد مجموعة الحافلات ما جاوش، اللي جاو الحافلات الاخرين هادشي كاين اللي ما غيمكنش شنو يمكنش تلقاو لينا الحلول. انا ما غنفهمش اكثر منهم وما نعرفش النقص والحاجيات اكثر منهم. اللي اساسي هو انه جميع الخطوط خص المواطنين يتقوا. donc ديروا اتفقوا معاهم ثلاث ولا الاربع في هذا الاسبوع، ديك الساعة ريحوا معاهم، يعطوكم الخطوط اللي كاينين، في كاين عامر الخطوط، في الخطوط اللي خصهم يتزادوا، في كاين نقص، والحل اللي نقدروا نديروا غنديروه. غير طرعوا لهم شوية ملي شي القطعة تسمعهم راه غيحلوا، تقول لهم زيدوا لي خط هنا، واحد الدوار هنا، واحد الدوار، داكشي اللي يقدروا يديروا غيديروه. هذوك السائقين انا تلاقيت معهم شي ثلاث مرات الاربعة، جاو المرة الاولى خاص العقد ما يتبدلش ويحافظوا لنا على الاقدميه ولا لا الاقدميه ونديروا اقدميه. تلاقيتهم كلهم هذوك النقابيين، جاو المرة الاولى والثانية والثالثة بين الاقدميه وما يدعوناش الاقدميه. ملي مشينا للشركة يقول لك الاقدميه غنعطوها لهم اكثر من هذا، كنعطوهم شهادة العمل وفيها من تاريخ الابتداء. اش ولاو كيقولوا؟ لا لا، يخلصونا اقدميه وندير عقد جديد مع هذا. وما يمكنش واحد يخلصك في الاقدميه ديك، بغيت تبدا مرحبا ونعطيك الاقدميه ديك من الاولى، ماشي لا عطيني الفلوس ونبدا معاك عقد جديد. تفهموا؟ بالتالي شوف السائقين ما نقدر نقول شي كلمة. انا نقول لهم تلاقيتهم المرة الاولى والثانية، نقول لهم الاولى اللي نضمنا لهم حنا كمجموعة هو ان حقوقكم تبقى ونص على العقد، وملي كيشدوا مجرد شهادة العمل من الاول تكون عندهم، من الاول فيها تاريخ باش بدا. الا كانت ما كايناش هذه القضية انا نتحمل مسؤوليتنا. العقد يشدوا فيه شهادات العمل من التاريخ ديال الاشتغال ديالو قبل تاسس التاريخ ديال les salaires ديال العقد. هاد قلت لي داروا شركة مناوله، لا حتى الزا ملي كانت راه ما كانتش شركة الزا ام، كانت كتخلق شركة اللي غتدبر خاصة بهذا النوع. هذه ماشي شركة جايبه غتربح باش تفهموا، هذه شركة ديال الدولة راه l'ONCF مع سوبراتور. بقيت تقول لي هذه لا كون كانت شركة راه بغات غير تدخل الفلوس وبغات دير يكون شوية اكثر من هذا. قلنا لهم غديروا اجتماعات مع الناس ديال الشركة وريحوا معاكم، واي عقد اي بند بان لكم ما صالحش حنا نسهروا عليه لانهم يصحوه ولكن داك الشيء منطقي. انا اولا كي قلت لكم في الاول عاود نقول لكم حنا راه ما يمكنش لينا نضحوا ولا نسمحوا في شي حق من الحقوق ديال السائقين. كاع الشروط اللي كانت عندهم، كاع الالتزامات اللي كانت عندهم والامتيازات اللي كانت عندهم راه باقا. قالوا لهم لا راه كانوا وصلنا لواحد الوقت كاع باش نكون، قالوا لهم لا راه الزا قالوا لنا الا فزنا حنا بالصفقه باش نكون معكم، قالوا لهم الا فزنا حنا بالصفقه غادي نزيدوكم، وبما انه انتم فزتوا بها زيدوا لنا داكشي. قالت لنا الزا، ولا كانت الزا كذبت عليهم ولا كانت الزا. دابا اللي كاين هو الشروط اللي كاينه عندهم يحافظوا عليها، الاقدميه اللي عندهم يحافظوا عليها، الامتيازات اللي عندهم يحافظوا عليها، الجانب الصحي اللي كان راه تحسن. والا كان شي حاجة ما كايناش حنا فاتحين الباب ديالنا، يريحوا مع الشركة ونكونوا حاضرين، ولا حضر معاهم حتى سيدي مثلنا. واللي بان لكم قانوني ويمشي معاك سي راه محامي، اللي بان لكم قانوني ومن حق هاد السائقين ديروه. مثلا اللي جاي من سيد الزوين الطوبيس يكون جاي من سيد الزوين عامر تيطرقلو دائما تيهشوا ولاد المدرسة ما كذا، وهذا الشيء راه كاين على جميع. فغادي نقعدوا كي قال السيد الرئيس غنقعدوا مع السي فارس والاخوان ديالو ونشوفوا الشركة اللي كتدبر ونقعدوا معاهم ونحاولوا نناقشوا خط بخط ونعلموا كاع الاخوة الاعضاء كاملين اللي بغى يحضر في هذا. ربما داخل المدينة ما كاينش اشكال، الا كاين شي اشكال تكون فيه طلبات. هاد الناس اللي خارج المدينة حنا اللي في العالم القروي الاخوان السادة الرؤساء وكذا، وندير واحد اللقاء كاملين ونقعدوا وندرسوا هذا الموضوع، والحاجة اللي يمكن حسب المستطاع تكون واللي ما كانش نخدموا عليها باش تكون مرة اخرى. هذا اللي بغينا. بالنسبة نلقاو مقر ولا نبنوا مقر، نقول لكم انا كرئيس راه ما غندير مقر، من هنا نقول لكم ما باغي نصرف. علاش؟ الصرف خاصني بوحدي، ما عندنا امر بالصرف، ما عندنا المدير اللي يدير ما غنتحمل فيها مسؤولية بوحدي. بقات عام غنسلك باللي كاين، ما نكذب عليك انا راه ما صرفش عليه، ما غنحطش مجموعة الجامعات ستيلو في شي ريال نصرفو. هادشي اللي درنا دراسات راه غيبقى هكا. اللي علينا هو مجموعة الجماعات اللي تخص فيها ضرر المواطنين غنوقفوا عليها، اللي خاص فيها الشركة غنديروا عليها. راه واخا نديروا، غادي دير هذيك المكتب، غتحط فيه موظفين، غتمشي عندهم غيعيطوا للشركة، داكشي اللي غيدير غنديروه من هنا. ثانيا الا فتحنا هذا الباب باش نكونوا واضحين، حنا هنا شحال من عضو؟ 48. واش 48 غيتم نديرو كل واحد غادي يمشي، عندي la ligne هنا، عندي la ligne هنا، عندي la ligne هنا، غيبداو لا الموظف عيط لك لا جاوبني. حنا الموظفين ثانيا الا بغيتو كاع ندويو بالقانون، العضو هو دوره هو الجلسة ويقول برايه هنا في الجلسة كتخد بعد عطاو. غنبداو فتحنا باب جهنم. انا ما تعولوا عليا غندير شي مقال نقولها لكم، ما تعولوا عليا غنصرف شريعة. اللي تعولوا عليا هو انه les lignes اللي خصو يدار للمواطنين غيداروا، واللي خصها تنقل للمواطنين غيتنقل، واللي خاص فيها ضرر غيدار. من غير هذا الشيء انا راه شحال هذيك قلت لهم نحط استقالتي ماشي بحالي.